المرأة هذا il faut savoir اللي هي مرأة كيفنا احنا الكل، كيف ما طبيبة، كيف ما ال pilote، كيف ما كل شيء. معناتها تخدم في les conditions ياسر صعاب. من المرأة هذايا راهي هي اللي تربي اجيال، والاجيال اللي تربي فيهم ils représentent quand même نسبة كبيرة برشا من المجتمع التونسي. donc يلزمها تكون في les conditions، معناتها يلزم les conditions نتاعها يكونوا باهيين. معناتها نشوفوا اللي ساعات يمشيو يخدموا في معناتها les moyens de transport ماهمش باهيين، والا الفلوس نتاعهم معناتها نهارهم يبدا مش بالقدا، alors que راهي المراة هذيك c'est grâce à elle اللي ناكلوا، c'est grâce à elle اللي نلبسوا، c'est grâce à elle اللي نعملوا حتى décoration تاع ديارنا. اللي هي لازمها تكون تخدم في معناتها في conditions باهيه باش نجم تربي صغارها، باش نجم تقريهم، باش نجم توكلهم، باش نجم مخها مرتاح. donc c'est vrai que les conditions معناتها صعب، mais زادا يعطيونا درس، درس في عزة النفس، درس في ال positivité، درس في atteindre l'objectif اللي هي الهدف نتاعها، اللي هي تاكل لقمة شريفه، تاكل لقمة نظيفه، تخدم بعرق جبينها، توري صغارها ال notion نتاع الخدمه، توري صغارها ال notion نتاع ال responsabilité، توري صغارها ال notion نتاع l'appartenance للبلاد اللي لازمنا نخدموا باش نصوروا معناتها فلوس نظاف. لكن malheureusement رغم هالجهود هذه الكبير وهالدور الهام اللي تقوم به، جهود لا تقابل لا بالرد الفعل يعني المادي ال positif او المعنوي. اي، معناتها النساء هذوما ما نعرفش معناتها محطوطين تقوش عليهم على شيره. ننساو اللي هما معناتها مواطنين تونسيات، ننساو اللي هما يساهموا quand même في l'économie نتاع البلاد. رد الفعل معناتها c'est vrai que معناتها فما شوية معناتها محطوطين على شيره. نذكرهم هكا ساعات وقت اللي يلزمنا نذكرهم ساعة ساعة باش نقدوا l'image نتاعنا، من بعد يتنساو، alors ما يلزمهمش يتنساو على خاطرهم توانسه، معناتها مواطنين توانسه، نساء، امهات، اخوات، كل شيء.